السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ يا رب تكونون بخير وصحة وسلامة. أريد أشرح لكم هذا الموديل، وكلكم صلوا على النبي لأن نسيت أصلي. أني لازم نصلي على النبي أول ما نبلش، وأنا مبلشة قبلكم، بس أريد أشرح لكم شلون أخيط هذا الصدر. باعوا حبايبي هذا الصدر أبو الخرز أخيطه بالماكينة أني مو بيدي، بس راح أشرح لكم شلون. هنا أنا باعوا هنا هاي الجهتين بي، هنا شوفوا هنا بالجهتين بي هذا التول، هم مشتغلين الخرز على هذا التول. باع هذا التول الأورجنزا الخفيف، شو مسوين؟ فاتحينه من الجهتين باعوا ومشتغلين عليه بالنص. هسه من نريد نخيطه هنا أنا باعوا شوف شو راح اسوي له حبايب. هنا أنا من هالاتجاه خيطته، بس راح اشرح لكم اياه على هالاتجاه الثاني. باع على ايدي هذا راح اخيطه اقلبه للداخل حتى هني يتقوى. باعوا من راح اجي اخيط، راح اخيط اخلي الابره هنا بالمنتصف مال الشغل بين الخرز، من نخليها بالوسط اشتغل اكمل كل شي. باعوا هنا على كيفي هذا بهالطريقه. شوفوا راح كليته باعوا، وراح اخلي الابره هنا بقوي وخلي اشتغل. شوفوا هنا حبايب باعوا وين راح اخلي. باعوا اذا تجي على الخرزه ترى تنكسر، يراد لها دقه بالعمل. باعوا هسه الابره وين؟ بين الخطين. شوفوا بين الخطين، يعني بين خطين مال الخرز العفو. شوفوا اول شي راح اجي باع على ايدي بين الخطين مال الخرز على كيفكم. هسه بس تكسر، بس تنداس الخرزايه تنكسر والابره تنكسر، فلازم على كيف بتدقيق. باعوا هذا التول الاورجنزا دخلها بداخل السوتاج واشتغل حبايب. هنا باعوا هنا بالزاوية باعوا يبوط. إذا مو على كيفكم تنزلونها الخرز. باعوا أهم شي بالخياط انه هو بنفس الخط اللي بين الخرز، خط واحد الزم. شوفوا كسرت خرزاية، بس انزل الابرة ما انكسرت. هنا حبايبي كملنا خياط تبع عليه، شلون خيطته وشلون سويته، الطريقة كلها شرحت لكم اياها. وشوفوا هسه راح اكمل القلبية والبسها للملكونة، شوف لكم اياها بالشكل النهائي. حبايبي هذا الشكل النهائي. باعوا للصدر، هذا الصدر اللي اشتغلته وياكم، هذا وحده ب5000، يعني شوية غالي، بس مع هذا يطلع حلو الشغل. باعوا هنا الردانهم خليت لها ذهبي. شوفوا هاي عادي باللبس ينزل كله. وان شاء الله هاي البت اختي ان شاء الله تلبسها بالعيد وتفرح بيها الجوجو. اشوفكم بخير ومع السلامة.